هذه الفولفو خمسة ديال السلالات. تخيل معايا كتزيد غير نص مترو وكتسكت، ديرها pas mort، تعاود دير D او ال marche arrière كتسكت sur place، وكتعاني من دخان بيض، consommation طالعه، الفشوليه، وكذلك الموتور كيترعد وكيرجف وكيسكت في ساعه. تخيل معايا، شوف la poulie كيفاش ولات بكمية ديال الدخان، راه ما يمكنش. واول حاجة بدينا بها من بعد ما بدينا كنديرو diagnostic هو حلينا هاد ال capteur هذا ديال الريح اللي كيجي في l'admission، ولقيناه colmaté 100% لانه ما كيتنفش. تما كاين فهمنا بانه système admission راه كله مخنوق وكيخاصو يتحل في اقرب وقت. وقيت اللي بدينا كنحلو، صراحة الصدمة وصدمة ديال بصح، لان الطوموبيل ما كتنفش بصفة نهائيه. اضطرينا اننا نحيدو ال système admission وال système EGR ويتغسل ويتنيطويا complet، حتى من ال culasse حتى هو يسرحنا له المجاري ديال الهواء ديالو. وهنا يخليكم مع نتيجه. ضروري عندنا العشاق اخويا، ضروري ضروري. احسن شي حاجة في l'informatique خا ايوب. إن شاء الله، الله في l'informatique. ان شاء الله، حيت دابا ضروري، حيت ما كحطوا في story دابا غيسولونا يقولوا لي الفولفو فين وصلات. خاص الدراري ضروري يعرفوا. تبارك الله عليك. ونقول لنا الفولفو كيفاش دايره. مضبوطة اخاي. الامور مضبوطه. الطوموبيل تبارك الله، الصوت الصداع اللي كان فيها مشى، voilà الطوموبيل ولات كتجبد مزيان. اللهم بارك، ما شاء الله تبارك الرحمن. المهم هي الفولفو الدراري راه عارفين عنيدة شي شويه، هي راه بعكاكه شوية في الخدمة ديالها، كتبغيك تمشي معاها بالحساب وتمشي معاها بالقاعدة وتعطيها حقها في الخدمه، حيت هي راه شي شوية عندها حتى هي واحد الخدمة بحال المرسيدس، فهمتيني، في العقلية ديال ال constructeur اللي صانعها وداك الشيء. راه كلشي مضبوط، راه ما كاينش شي حاجة زعما كاين عشوائيه، هادي زائد هادي غير هكاك. الفولفو هادي راه ما كتهضرش على الداسيا سانديرو، واش فهمت؟ يعني راه كاين.